السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الاخوان والاخوات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف ديما الاخوان، قبل ما نبداو ما تنساوش تدعمونا بال like وبالاشتراك وشكرا. اولا من هذا المنبر، من خلال قناتنا، باسمي وباسم المتتبعين الكرام، بغيت نقدم تعازينا للعائلة ديال ايمن 16 سنة واللي قام بانقاذ شخصين من الغرق للاسف. من بعد ما قدم لهم المساعدة وانقذهم من الغرق، ما تمكنش ايمن 16 سنة باش يخرج بسبب العياء، رغم المحاولات رجال الانقاذ، الا ان ايمن سلم روحه الى بارئه. تعازينا لعائلة ايمن رحمه الله، وانا لله وانا اليه راجعون. مرة اخرى كنقدموا التعازي ديالنا باسمنا وباسم المتابعين الكرام العائلة ديال ايمن داخل ايطاليا وخارجها، انا لله وانا اليه راجعون. ندوز الاخوان الموضوع الاخر واللي خاص بال decreto flussi. بزاف ديال الاخوان والاخوات كيسولوا امتى غادي يتفتح القانون ديال decreto flussi، لان بزاف ديال الشباب كيتسناو هذه الفرصة للهجرة بطريقة قانونية وامنه. اللي كاين الاخوان، واجابه على السؤال ديال الاخوان والاخوات، يعني اللي كاين حاليا هو انه بداية من شهر 7 القادم ان شاء الله، يعني تقريبا باقي جوج ديال الاسابيع، شهر 7 2025 غادي يتفتح قانون، ولكن تسجل الاخوان، يعني خصكم تسجلوا قانون ديال العقود الموسمية واللي طالبين اليد العاملة من 36 دولة، وداخل فيها بطبيعة الحال المغرب، تونس، مصر والجزائر. ولكن غير ملاحظة الاخوان، هذا القانون هذا اللي غادي يكون في شهر 7 ان شاء الله، يعني التسجيل في شهر 7، هو خاص بالعقود الموسمية في القطاع السياحي والفندقه، القطاع السياحي والفندقه فقط. يعني اللي غادي يدفع لك خاصو يدفع لك في هذا القطاع الاخوان، قطاع موسمي في السياحة والفندقه. اما باقي القطاعات الاخرى مثلا الفلاحة، العقود ال B، هادو راه ما مطلوبينش. يعني اي واحد، ردوا بالكم، اي شخص قال لك باني غادي ندفع لك في الفلاحة او لا غادي ندفع لك في العقود ال B او لا ما عرف بانه راه ما كاين حتى شي حاجة الاخوان، لان اللي كاين حاليا اللي غيكون في شهر 7 ان شاء الله خاص فقط بالعقود الموسمية في القطاع ديال الفندقه والقطاع، يعني القطاع بصفة عامة، القطاع ديال السياحة، وهي عقود موسميه ماشي عقود دائما يعني تبع ال B، يعني عقود ال C هي فقط عقود موسميه، واللي طالبين تقريبا حوالي 15000 يد عامله من 36 دولة، ومن طبيعة الحال داخل فيها الدول ديال المغرب العربي وحتى مصر، يعني المغرب، الجزائر، تونس ومصر. هاد غيكون ان شاء الله تسجيل في شهر 7 هاد القادم هذا، ولكن ال click day ما غادي يكون حتى لشهر 10 ان شاء الله. يعني غادي تسجلوا في شهر 7، عندكم الشهر كامل ديال شهر 7 خاص بالتسجيل، وال click day ان شاء الله غادي يكون بداية من شهر 10 القادم ان شاء الله. يعني نتمنى الاخوان نكون وضحت الاخوان، القطاع السياحي فقط هو اللي، يعني السياحي الفندقه هما اللي مطلوبين، اما القطاع الفلاحي والقطاعات ديال التابعة للعقود ال B، يعني اللي فيهم الاوراق، هادو ما مفتوحينش الاخوان، يعني حتى السنة المقبلة ان شاء الله عاد نعرفوا التفاصيل الجديدة. حاليا كاين فقط هذا القطاع ديال السياحة والفندقه. كنتمنى الاخوان نكون وضحت هذه النقطة مزيان. اما فيما يخص bonus bollette 200 اورو اللي كنا تكلمنا عليه كان في شهر 4، فلحد الساعة الاخوان والاخوات كيسولوا انه مازال ما لقاوش في ال bollette، ما لقاوش في البوليطات ديالكم هذا البونص 200 اورو، مازال ما توصلوش به، كيتوصلوا فقط بال bonus sociale. اشنو هو السبب؟ السبب الاخوان ولا الحكومة هذا البونص هذا ديال 200 اورو غادي تبداو تلقاوه ان شاء الله في البوليطات ديالكم بداية من البوليطات ديال شهر 7، يعني 7 و8 و9. شهر 7 و8 و9 في حاله ما الا ما لقيتيش هذا البونص ديال 200 اورو وعندك الحق انك تستافد منه، لان حاليا زادوا في l'ISEE حتى ل 25000 ديال الاورو، يعني في حدود 25000 ديال الاورو من حقكم انكم تستافدوا من هذا ال bonus، bonus bollette. فيما بالنسبة للعائلات اللي ما خداوش مثلا في شهر 7 ولا 8 ولا 9، عندكم الحق انكم تواصلوا مع ARERA. اما الا ما لقيتيش مثلا في شهر 7 راه ممكن يوصلك في شهر 8، ما لقيتيش في شهر 8 ممكن يوصلك في شهر 9. هذا كتوضيح ديال ARERA اللي مكلفة بهذا البونص هذا اللي هو ال bonus bollette ديال 200 اورو اللي دارته الحكومة مع ال bonus sociale. يعني كتاخذوا ال bonus sociale هذه المدة هذه كتلقاوها في البوليطه ديالكم، راه باش تعرف انك واش كتاخذ ال bonus sociale او لا، كتاخذ البوليطه وكتلقى bonus sociale وكتلقى meno شي حاجة، كل واحد وشحال كيوصلوا. على حسب ال consumazione ديالكم وعلى حسب l'ISEE اللي عندكم، لان هاد les bonus هادو ديال les bollette كيمشيو على حسب l'ISEE. كاين اللي كتلقى عنده مثلا ناقص 54 اورو، كاين اللي كتلقى ناقص 30، كاين اللي كتلقى ناقص 26، يعني في ال bonus sociale. اما البونوس ديال 200 اورو غادي تلقاوها الاخوان بداية من شهر 7، وتا هو على حسب l'ISEE. يعني راه ماشي كلشي غادي ياخذ 200 اورو sconto، باش نتفاهموا مزيان، ماشي كلشي غادي ياخذ البونوس ديال 200 اورو. كاين اللي غادي يلقى ال sconto مثلا ديال 80 اورو، كاين اللي غادي يلقى 120 اورو، على حسب ال consumazione ديالكم نتوما وعلى حسب l'ISEE اللي عندكم. يعني في حدود 25 ديال الاورو عندك الحق انك تستافد من البونوس. ولكن واش غادي تاخذ 200 اورو كاملة؟ هذا هو السؤال. السؤال والجواب ديالو هو انا ماشي كلشي غادي ياخذ 200 اورو، هو في الحد ديالو، يعني في ال massimo ديال البونوس هو 200 اورو، ولكن راه كاين اللي غادي يلقى غير واحد التخفيض ديال مثلا كيف قلت 120، كاين اللي غادي يلقى 150، وكاين اللي غيلقى حتى 200. يعني قد ما كان عندك l'ISEE نازل بزاف قد ما الاستفادة غتوصل، تقدر توصل ل 200. عندك l'ISEE مثلا في حدود 20000 25000 مثلا، تقدر تاخذ غير 120 80 90 على حسب ال consumazione ديال ال bolletta اللي عندكم الاخوان، غادي تستافدوا من هذا البونوس. يعني في حدود 200 ديال الاورو، ال massimo هو 200 اورو. فبداية ان شاء الله غادي يبدا من شهر 7 8 9. في حاله 8 الا ما توصلتوش به ما بين شهر 7 وشهر 9، يعني شهر 7 ولا 8 ولا 9، عندكم حق انكم تواصلوا مع ARERA باش تسولوا على السبب علاش ما توصلتوش بال sconto في ال bolletta ديالكم. كنتمنى الاخوان نكون وضحت هذه المسالة هذه. كيف ديما الا كان اي سؤال خلوه في التعاليق. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.